تخمم اللي ما نرقدش ايامه، ما سمعتش غير وقال ما نسمعش كلامه. والله اول حاجة نضمنوها لكم مع بيم هي ال confort اولا، الدليل ثانيا. الدليل فما واي فاي في كل تاكسي باش تركبوا فيه مع بيم، هذاك علاش اسمها smart taxi. عندك bien sûr ال numéro نتاع ال service client اللي كان تنسى اي حاجة ما عنده باش تضيع باش تلقاها، il suffit تكلم التاكسي اللي انت جيت معاه اللي عندك عليه les informations الكل. اكثر حاجة شيخ عليها في l'application هذيا واللي بالرسمي اول مرة تصير في تونس، الحاجة هذه اول مرة تصير في تونس مع بيم تاكسي smart taxi، انك les taxis اللي باش تاخذهم presque كلهم فيهم des caméras. donc انت مثلا كان عندك course باش تبعث صغيرك ولا باش يجيك صغيرك من المدرسة وحده ولا حاجة، انت تنجم تتبع صغيرك بالكاميرا اللي موجودة في التاكسي. bien sûr العباد اللي باش يكونوا fidèles البيم باش تلقاو برشا des promos، باش تلقاو برشا تخفيضات. والنقطة المهمة اللي استناو فيها نتصور الناس الكل اللي هي الاسوام. انا بالنسبة ليا كي جربت توا الاسوام من ارخص الاسوام اللي موجودين توا في السوق، الاسوام raisonnables نتاع les courses. وانتم هاكا عندكم l'application، ادخلوا تلقاوها على اندرويد ولا تلقاوها على iOS وتنجموا تهبطوها وتشوفوا وحدكم تلقاو الكلام صحيح.